هناك من ينظم المظاهرات، تكون العالم تحضر أو لا تحضر ماشي مهم، لكن ترسل كلمة، قل هذا واجب، قل هذا جائز، قل هذا نافع، قل هذا يخدم شرع الله، قل هذا يخدم الأمة، قل كلمة واضحة تخرج الناس من الحيرة والالتباس والاضطراب. أن تفعل أشياء أخرى، تمشي حتى أنت تقود المظاهرة أو تهتف أو تنظم أو تطعم كذا أو كذا، هذا كله جيد، ولكن أنت فيه وغيرك من الناس سواء. لكن الكلمة لا، لن يقولها أحد، وإذا قالها غيرك فلن يؤبه له. الناس ينتظرون ماذا يقول العالم ليطمئنوا ويسيروا على هدى، وهم معذورون في ذلك بل محقون في ذلك. إذن حينما نقول العلماء البيانيون هذا ليس، وإن كان الدرجة الآتية أكثر، لكن هذا ليس فيه انتقاص. في الوظيفة الأساسية للعلماء هي البيان، لكن البيان بعلم وصدق فقط. إذا كان البيان بعلم وبصدق ليس فيه التواء ولا تنازلات ولا متاجرات، هذا هو المطلوب من العالم. قال الله تعالى: وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. من علم الكتاب وأوتي الكتاب فقد أخذ الله عليه الميثاق أن يبينه ولا يكتمه. لتبيننه للناس والتواب الرحيم. كتمان في وقت غير بعيد، أنا لا أريد أن نذهب بعيدا عن واقعنا وما نحن فيه. أخبرني أحد العلماء أنه سجل معه برنامج في المغرب، ولما انتهى من تسجيل البرنامج قال له المذيع أو الذي يقدم البرنامج، قال له الكلمة الفلانية والفقرة الفلانية أتوقع أنها ستحذف، وكذلك كان. ما معنى هذا؟ الذين يحذفون يريدون الكتمان. وشنو هذه الكلمة اللي تحذفت؟ هو أنه قال الخمر من المصالح الملغاة في الشرع. الخمر أعطى مثال، كان كيشرح المصلحة عند الأصوليين، هناك المصلحة المعتبرة والمصلحة الملغاة والمصلحة المرسلة. قال المصلحة الملغاة مثل الخمر، يمكن فيها في نظر بعض الناس مصلحة، لكن الشرع ألغاها. هذه الفقرة أو هذه الجملة حذفت باش نعرفوا أنه الكتمان راه ماشي شي حاجة بعيدة، راه فعلا الناس كيكتموا العلم أو يسعون إلى كتمانه حتى في المعلوم من الدين بالضرورة. يمكن مع الوقت إذا جينا الآن في القنوات ولا في الإذاعات الرسمية ولا العلماء الرسميين ما يقولوش الخمر حرام، ما يقولوش لي نصيب حرام، ما يقولوش كذا، ما يقولوش الدولة راه خصها تنظم الزكاة. حتى في النهاية يعني الناس كيخرج من ذهنهم أن هذا من الدين. هذا كتمان، هذه إماتة لعدد. فهذا إذا كان يقع في مثل هذه الأمور الشهيرة جدا التي يعرفها المسلم وغير المسلم، غير المسلمين يعرفون أن الإسلام محرم الخمر، وانت تريد أنه هذا الشيء ما يبقاش يتذكر الجيل وجوج الأجيال وثلاثة الأجيال حتى معناه يولي الخمر، وهذا شيء واحد. هذا كتمان الذي يساهم في هذا ويقبله ويفعله بأي طريقة ومن أي موقع، هذا يدخل في هذا الوعيد الذي نسمعه: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا. يعني التوبة تكون من جنس الجريمة، امتنعوا عن البيان، من شروط توبتهم أنهم تابوا وأصلحوا وبينوا، فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. والبيان يقع على مستويين، إما من خلال السؤال أو من خلال الحال، لأن بعض العلماء يقول لك أنا ما سألني،
تقول له يا السي فلان عمرك ما تكلمتي في الرشوة، ما عمرك تكلمتي في بيع نصيب، ما عمرك تكلمتي في الفساد المالي والفساد الانتخابي. يقول لك لا أنا ما سألني حد. نعم. بيان العلماء يكون بناء على سؤال أو بناء على حال. أنت ترى المشكل قائم فتكلم، أنت ترى الناس يتناقشون أجب، أنت ترى الناس يختلفون أجب، أنت ترى خرق الشريعة وخرق أحكامها تكلم. لسان الحال يفرض عليك أن تتكلم. نعم إذا كانت المسألة لا هي المجتمع مشغول بها ولا أحد من الناس يسأل عنها فلم تتكلم فيها، هذا الأمر هين. نعم. لكن إذا كان الحال يدعوك إلى الكلام أو السؤال أو الحال، فالعالم يجيب ويبين بناء على السؤال أو بناء على الحال. لسان الحال أحيانا يسألك شخص، لكن أحيانا لسان وحال الأمة كلها يسألك. إذا كانت الأمة مشغولة أو الأمة تعاني أو الأمة كلها تتضرر من شيء وأنت تعرف حكم الله فيه وأنه كذا وكذا وتسكت، هذا لسان حال الأمة يسألك وأنت لا تجيب خوفا أو طمعا.